انفجر المرفأ والسلطة ناطرة نتائج التحقيق على رواق. ننتظر نتائج التحقيق. شي هيدا ما حدا في بينه إلا التحقيق. لازم يصير في تحقيق. الكل تحت التحقيق والقانون، بس في فرق بين صار مارق شهر وبعد ما تقدم ولا معلومة للرأي العام، وعدنا وزير الداخلية إنه التحقيق بده 5 أيام، ماكسيموم 5 أيام، وبعد 30 يوم ما حدا مستغرب. التحقيق باغتيال رفيق الحريري أخذ 15 سنة، والتحقيقات بالاغتيالات التانية بعدها لهلأ بلا نتيجة. الطبقة الحاكمة بتحب القضاء لأنه لما بيشتغل بأغلب الأوقات لمصالحها، وكل المؤشرات اليوم من نوع المحكمة لسياسات القاضي ومصالح المدعي العام وريحة المتهمين بتدل إنه مهمة التحقيق الحالي هي تضييع الوقت والمسؤولية لمنع أي محاسبة جدية. شهر على الجريمة وبعد مش معروف شيء إلا إنه بيروت انفجرت. اعتبر الرئيس عون إنه التحقيق الدولي مضيعة وقت، بس ما عنده مشكلة يشرك FBI والفرنسوية. تيشكك بالتحقيق استغل نصر الله وجود FBI بلا ما يعترض على وجودهم. طبعا بين هلالين، إذا جايين FBI يعني ما حتوصلوا، إذا عن جد إسرائيل إلى علاقة. 5 أيام بعد تصريح فهمي سقطت الحكومة ومعها سقطت وعود وزير الداخلية. بس قبل ما تسقط قدمت الحكومة هدية أخيرة للسلطة وحولت قضية المرفأ للمجلس العدلي. المشكلة وين؟ قرارات هيدا المجلس العدلي ما بتستأنف، وهو ببت بس بالمتهمين يلي بتوصل أساميهم لعنده. بس تبين بعدين إنه في متهمين ما شملهم التحقيق بتكون راحت علينا. إذن كتير مهم إنه كل المتهمين يكونوا على هيدي اللائحة. بس مين بيعمل اللائحة؟ قاضي التحقيق. مهمة قاضي التحقيق إنه يحقق مع المتهمين، وإذا تبين إنه في شبهات بيوقفهم حتى محاكمتهم. الوزيرة ماري كلود نجم رشحت القاضي سامر يونس، قاضي شهدوا له كتار من الخبراء على نزاهته. مجلس القضاء الأعلى رفضه. صار في ترشيح تاني، بس هالمرة هو رفض، وبعد 9 أيام قبل المجلس بالمرشح الثالث فادي صوان. في مشكلة. القاضي صوان هو يلي أطلق سراح العقيد المتهم بالمشاركة بقتل الشهيد علاء أبو فخر مرتين. ظهره أول مرة، وبعد ما استأنفت عائلة أبو فخر وحجزت العقيد عن جديد رجع ظهره صوان مرة تانية. بحسب تقرير الجزيرة القاضي صوان معروف بقربه من الأجهزة الأمنية. في 4 أجهزة أمنية موجودة على مرفأ بيروت، وتقريباً كلها مسؤولة على القليلة عن تخزين نيترات الأمونيوم. مع أنه القاضي صوان وقف رؤساء الأجهزة يلي مسؤولين عن المرفأ، تاريخه ما بيدل أنه رح يكون مستعد يتخطى المناصب ويطلع طلوع. كان التحقيق تحت إشراف المدعي العام التمييزي غسان عويدات، بعدين سلم التحقيق هو لصوان، ولكن هذا ما بيعني أنه عويدات ما بقى له علاقة. كمدعي عام تمييزي عويدات محامي الشعب بقضية المرفأ، بيمثل الحق العام ولازم يكون فوق كل الشبهات. عويدات صهره لغازي زعيتر وزير النقل بين 2014 وال2017، ومسؤول مباشرة عن مرفأ بيروت وشحنة المتفجرات. القرابة بين محامي الشعب والمتهم هي خرق واضح للقانون وللعدالة وتضارب للمصالح. في تصريحات طلعت عن لسان عويدات إنه رح يتنحى بس يتم استدعاء زعيتر، بس هالشي ما بيكفي، خاصة إنه عويدات هو المدعي العام التمييزي، والمدعي العام هو يلي لازم يطلب من قاضي التحقيق يستدعي زعيتر أصلاً. بس تضارب المصالح منه بس محصور بالقرابة مع زعيتر. عويدات كان بيعرف بوجود نيترات الأمونيوم، وبدل ما يعطي الأمر بإزالته هو يلي عطى الأمر بصيانة العنبر يلي حاول متفجرات. يعني هو مفروض يكون عم يتحقق معه مش عم بيحقق. أخيراً المتهمين. بعد الانفجار بنهار اعترف ميشيل عون إنه كان يعرف، ولكن وعد بتحقيق ببلش من تحت وبيطلع طلوع، بس التحقيق شكله علقان تحت. الملف يلي سلمه عويدات لصوان ما بيتضمن أسامي وزراء. كل يلي عمله القاضي صوان هو توقيف موظفين. بدر الظاهر موقوف، حسن قرايتم موقوف، بس بعد لهلأ ما في ولا مسؤول توقف. عم بيتعاطى التحقيق مع الجريمة كأنها مشكلة إدارية تنحل من خلال توقيف عامل من هون واستجواب موظف من هونيك. بس الكل بيعرف إنه في سياسيين وأحزاب عينوا الظاهر وقرايتم وغيرهم بمناصبهم وغطوا عليهم واستفادوا من وجودهم. إنه في كتير أحزاب كانت مسيطرة على المرفأ، عشو بيفوت عليه وشو بيظهر منه، وإنه المرفأ كان جزء أساسي من شبكة الزبائنية والسرقة والتهريب يلي ركبتها السلطة من سنين. في أسئلة بدها نهار واحد تيتلقى لها جواب. هل صار في تلحيم؟ أي ساعة بلشت النار؟ شو كان فيه بالعنبر؟ هيدي الأسئلة ما بدها شهر ولا 5 أيام. تحقيق على الأصول أكيد لازم يكون سري،
بس السلطة عم بتسرب معلومات أو أكاذيب هدفها تبعد الشبهات عنه. مثلاً مع أنه بعد ما حدا خبر الناس إذا عن جد كان في أعمال صيانة على العنبر 12، نشرت جريدة الأخبار تسريبة أنه حدا من الحدادين يلي هن كلهم موقوفين هلأ أبدأ اهتمام بمنظمات متطرفة وتعلم التلحين من يوتيوب وفات على شركة الصيانة قبل بكم يوم بس من 4 آب. تسريبات بحد ذاتهم جريمة، خاصة لما يكونوا صادرين عن جهاز أمني هو مشتبه بالقضية، وهدف التسريبة مثل تضييع الوقت هو تحويل الشبهات من السياسيين يلي فوتوا وخزنوا وسكتوا على المتفجرات بالعنبر 12. يعني اللي جابوها ما توفقوا فيها لأنه كانوا بدهم يعتدوا فيها على الناس ولو في سوريا. صار مارق شهر على أكبر انفجار بتاريخ لبنان، شهر على تدمير نص بيروت، على عملية قتل 177 بريء على القليلة، شهر وبعد في جرحى ما تعافوا وعيال مشردة وناس مفقودين. صار مارق شهر بس ما حدا تحاسب، وبعد شهر بحق لنا نسأل إذا صار التحقيق جزء من الجريمة.